بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم لينا. اليوم جبت لكم دواء إفيكاس، يعني اللي عندها ولادها عندهم السعلة ولا حتى لهذا المرض الجديد اللي إن شاء الله ربي يحفظنا منه. يعني مخصص لنزلات البرد اللي تضرب ديريكت في الصدر. يعني يكون الإنسان بالسعلة ولا حتى ضيق التنفس. عندنا هنا حبة قارص، وهنايا تقريبا واحد 11 حبة تاع قرنفل. وكي تطحنيها دير لك واحد نصف ملعقة صغيرة، لازم يكون مطحون القرنفل هذا. فوالا، ناخد هذيك الحبة تاع القارص نقسمها قطع صغيرة، وهنا نحاول نحي هذاك الجزء اللي يابس بزاف منها. فوالا هذا باش ما يأذيليش الميكسر تاعي، باسكو على بالكم باللي حبة القرص تجي القشرة تاعها يابسة شوية. على هذه راني نقسم فيها هكذا قطع صغيرة، قد ما تقدري تصغري القطع مليحة. فوالا، هنا دوكا نحطها في الإناء باش نطحنها. أي إناء عندك غامق، نضيف لها نص كاس ماء، نص كاس ماء مع حبة تاع قارص، يعني ماشي بزاف، جاد ما نطحن به يعني يساعدني في الطحن. نحكم البغاط تاعي ونطحنها، واللي عندها تاع الطاس ولا دير. انا البغاط تاعي يطحنها لك مليح، يعني يجعلها لك كي الكريمه، احسن من الطاس. فوالا، دوك نضيف لها القرنفل المطحون. يا اخي قلت لكم تقريبا نصف ملعقه صغيره، ماشي بزاف. وكما انت كما تحبي كيفاش تطحنيه في المهرز ولا في تاع القهوة هذيك، ولا في أي. أنا عندي الآلة تاعي تاع اللي نطحن بها الفلفل الأسود. يا أخي طحنت لي بيه فيه، وهنا طحنته كامل، خلطت المزيج كل، جاني على شكل يعني كريمي سائل. فوالا شوفوا. دوكا ناخد تقريبا ملعقتين كبار في كاس، ونضيف لها الماء. الماء يكون دافي، لما تشربيه او تشربيه لوليدك الماء يكون دافي، يشربوا دافي. وفي الليل ماشي في النهار، يعني يرقد موراه يرقد، باسكو القرنفل يسخن الجسم، وممكن جدا يكون يشربوا في النهار يزيد يمرضوا. يبقى لازم يتشرب في الليل. فوالا بهذا الشكل هذا يصبح سائل كيما الجو، ويتشرب حتى للكبار طبعا، ماشي غير للصغار. مليح بزاف وإفيكاس، يعني السعلة كي تكون حاكماتو ثمثم سير بلاص تروح له. وهذه الكمية اللي قعدت لي نديروها في كاس أو بلارة مغلوقة مليح، ونديروها في فريجيدر. كل ما نجو راح نستعملوها نخرجوها من فريجيدر، ونضيفوا لها الماء دافي طبعا باش تشرب دافية. فوالا، وهذا للشرب هذا بعد ما ضفنا له الماء الدافي. على بالي هذا الميقات واعر بزاف، يعني تاع الربيع هذا، مرات نقصوا شوية من حوايجنا وتجيك السعلة، والحشية تدور برودة، واعرة بزاف للأطفال أو الكبار. يعني توالم هذا الدواء هذا، نتمنى إن شاء الله يعجبكم. وعندنا أيضا تدبيرة يعني مليحة لهذا الأيام هذو، رانا نستعملوا بزاف لا جافيل باليدين، ودار بزاف مشاكل للأيدي تاعنا، كاين اللي نحرقوا لهم يديهم. أنا نعطيكم تدبيرة. هذه البورمادة هذه إفيكاس تانيك، تقدري تستعمليها بيافين، شابة بزاف، يعني تقدري تديريها ليديك مدة مرتين يعني، وتخليها تيبس على يديك ضربة واحدة، يعني الحروق هذيك كأن ما كانتش.
وهذه التدبيرة العلاجية يعني مجربة 100%. يعني قلت لك ديريها 2 مرات تروح لك الحروق من يديك. وحاولوا يعني كيفاش تتفاداو انه تتعاملوا مع لاجافيل ديريكت، يعني ضيفوا له الماء وما تستعملوهش بزاف، يعني للضرورة فقط. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الدوائين، يعني الدواء الطبيعي وهذا التدبيرة العلاجية. ما بقى لي الا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء.